سلام، اجي نعطيك عادات صباحية اللي غادي تعاونك باش تنجح نهارك. كلنا عارفين بلي الصباح عنده تأثير كبير على ال mood ديالنا والإنتاجية والطاقة ديال النهار كامل. بلا ما نطول عليك، ها هما العادات اللي ممكن يبدلوا حياتك للأحسن. أول عادة أساسية هي تنوض بكري. الفيق بكري كيعطيك فرصة ذهبية باش تهلا في راسك شوية، تأمل، دير رياضة أو تاخد دوش بارد. كتفيق بكري كتحس براسك مرتاح وقادر تواجه النهار ديالك بكل قوة وهدوء. تاني عادة هي الرياضة. ما يمكنش نهارك يكون زوين بلا ما تحرك الجسم ديالك، سواء درتي اليوغا ولا شي جرية خفيفة في الصباح أو لا حتى تمشى. الرياضة كتطلق هرمونات السعادة اللي غتخليك في mood زوين نهار كامل. ثالث عادة هي نوض كتب لائحة المهام ديالك. خذ غير 5 دقائق في الصباح وكتب شنو خاصك دير النهار كامل. هكا غادي تنظم وقتك وتحدد اولوياتك وتجنب العشوائية اللي كتسبب في التوتر. واخيرا العادة الرابعة هي صفي عقلك. خص شوية الوقت باش تجلس مع راسك ولا غير تفكر في الاهداف ديالك. هادشي غادي يخليك تبدا النهار بايجابية وتركيز. وهادو هما 4 العادات اللي ممكن تغير حياتك للاحسن. تهلاو.